Alors, rebonjour. السلام عليكم من جديد. باك ان جهوي دائما. Alors, قرينا لي سوجي فهمناه، مشينا لوبريون، ورقة ديال المسودة، الوساخ، درنا لانتروديكسيون ديالنا القياس زويونة، كندوزو لو ديفلوبمون العرض، ميم شوز. شنو قلت لكم؟ ها الورقة جوج مربعات، هذيك الوقيته الاولى باش بدينا لانتروديكسيون عليها كنمشيو اي اون كومونس. ها هي الوقيته بطبيعه الحال عندنا دائما هذيك الدخله هنايا ديال جوج المربعات، انا كنعاود نكررها لكم. اي اون كومونس باغ ان ماجيسكول. ها هي هادي او ماجيسكول. شنو باغي نكتب؟ احسن باش تبداو لو ديفلوبمون واحد الكلمه كتحل بزاف د المشاكل. اون جينيرال، هانت اون جينيرال. شنو اون جينيرال؟ بصفه عامه، بصفه عامه. اون جينيرال شوش غندير؟ فيرغول. اون جينيرال les adjuvants. هانت عقلوا على هاد الكلمة مزيان هادي، les adjuvants. شنو هما les adjuvants؟ les acceptants هما هادوك اللي بوغ، كاين بوغ كاين كونتر. هذا هو تكست ارغيمونتاتيف، كاين واحد الطرف مع هذا الرأي بوغ، هما les adjuvants. les adjuvants انا نسطر عليها. وكاين لي كونتر كنسميوهم لي زوبوزون، الرافضين لهذا الرأي ديال السوجي مزيان. الوغ les adjuvants de ce comportement de، شوف هانت القطع رجع لنا، de ce comportement. Les adjuvants de ce comportement الرافضون لهذا السلوك مالهم؟ défendre يدافعون، défendre. شتي لا تكست ارغيمونتاتيف بور كونتر غير كتبوا حرفيا هادشي اللي كنكتب دابا وغيجيب الله التيزير. وعقلوا على هادشي هذا. les adjuvants de ce comportement، المدافعين عن هذا الرأي، défendre يدافعون عن ماذا؟ défendre leur opinion، يدافعون على رأيهم، كيدافعوا عن الرأي ديالهم باش en avançant، باش غيدافعوا عليه en avançant زعما en donnant، بإعطاء، كيدافعوا عليه بإعطاء ماذا؟ بإعطاء دي زاركيمون، حجج، مبررات. en avançant des arguments. هاو هنا كيبان بأن سي ان تكست ارغيمونتاتيف، des arguments، وذلك بإعطاء مبررات. des arguments مثلا نقولوا des arguments tels que، des arguments tels que مثلا des arguments مثلا كالتالي، وغنعطيو deux arguments كافيين، deux points. شنو هما les arguments؟ d'abord هانت غنكتبها en rouge، هادو كيتسماو لي ليان لوجيك، دوك الروابط المنطقيه اللي كتعطينا التسلسل المنطقي في الجمله، يعني هو كيقلب الاستاذ. دابور ديك دابور زعما اولا، بمعنى الارغيمون الاول. الوغ دابور باسكو كتجي مورا مباشره مورا باسكو، دابور فيرغول، دابور باسكو اولا لان هما غيبداو يدافعوا عن الراي ديالهم، باسكيل كخوا لانهم يظنون، باسكيل كخوا هاد الناس هادو مولين هاد الراي، il croit يظنون
que les adultes بأن que les adultes الناس الكبار ماشي الشباب que les adultes يظنون أن les adultes مالهم n'ont rien à leur recommander ما عندهم ما يعطيوهم n'ont rien à leur recommander à leur recommander n'ont rien à leur commander ما عندهم ما يقولوا لهم ما عندهم ما يعطيوهم نصائحهم يزيدوهم في راسهم n'ont rien à leur recommander virgule car علاش يزيدوا داك الشيء في راسهم car leurs idées sont dépassées car leurs idées sont dépassées لأن أفكارهم متجاوزة لأن داك الناس الكبار كيقولوا ما نتوما قدام وداك الشيء ديالكم قديم حنا الشباب دابا جيل خور وهادي ما عندكم ما ديروا في داك الشيء اللي كنعرفوا حنا إلى آخره car n'ont rien à leur demander car leurs idées sont dépassées aïe point وراه كتجي puis virgule d'abord المبرر الأول le premier argument puis le deuxième argument puis ces jeunes voient puis ces jeunes voient ثم هاد الشباب voient كيشوفوا بأن qu'ils ont droit voient qu'ils ont droit c'est-à-dire qu'ils ont droit à prendre l'initiative à prendre l'initiative eux-mêmes. Ah, et d'être autonome, et d'être autonome. Puis, ثم ces jeunes الشباب voient كيشوفوا qu'ils ont droit بأن عندهم الحق à prendre l'initiative eux-mêmes l'initiative البادرة أنهم ياخذوا البادرة راسهم بلا ما يقرا عليهم شي واحد الزبور et d'être autonome ويكونوا مستقلين في رأيهم ما عندك أخويا ما تقول لي حنا الشباب حنا عارفين اش كنديروا مزيان جوج ديال لي زارغيمون كافيين بالنسبة لمن لي زارغيمون هما اللي كي سون بور ايوا هضرنا على لي زارغيمون كي سون بور ايوا خصنا نهضروا على الاخرين المعارضين هما لي سوبوزون اش غنقولوا كنرجعوا نفسروا كنقولوا comme deux opposants comme شوف comme بالتي ماشي بالتي ماشي كوم فوقاش كوم بالنسبة إلى هي كوم بالتي تي ماشي التي كوم aux opposants هنا سطرت على لي زادجيفون هما اللي بور وهادو لي زوبوزون غيكونوا كونتر إلا هادو كيقولوا بأن ما عند الناس الكبار ما يعطيونا هادو العكس غيقولوا عندهم ما يقولوا لنا عندهم تجربة وعندهم هادي وخصنا نتصنتو ليهم هاكا كونت aux opposants مالهم quant aux opposants à ce comportement بالنسبة للمعارضين لهذا السلوك virgule مالهم eux ils croient
eux, ils croient, يظنون. هاد les opposants. Ils croient à la nécessité, ils croient à la nécessité d'écouter d'écouter ce que leur disent les adultes, ce que leur disent les adultes. Voilà. بالنسبة لهذو كيشوفوا بأن لا نيسيسيتي الضرورة أن هناك ضرورة للإنصات للناس الأكبر سنا لا خصهم يقولوا لنا علاش كار تا هما كيعطيو لاغيمون ديالهم علاش خصهم يتصنتو لهم كار إلزون شكون هما الناس الكبار إلزون عندهم شنو عندهم في نظركم؟ عندهم تجربة أكثر كار إلزون بلوس d'expérience. Ils ont plus d'expérience. عندهم تجربة أكثر. وخصنا شي حاجة أخرى. aussi وكذلك parce que leurs conseils ne peuvent qu'être utiles et importants. Aussi parce que leurs conseils sont importants ولأن نصائحهم مهمة. Point. صافي. Ça développement زويون غزال. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 عندي انا في السبوره صغيره غتعطيكم نتوما واحد 8 ديال السطور 8 و4 12 تبقى لنا واحد 3 4 لا كونكلوزيون سي تري تري بيان اي ميرسي ولا كونكلوزيون من بعد.